بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى قال رب احكم بالحق وربنا وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين قال رب احكم بالحق إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
وربنا الرحمن خلق الإنسان علمه البيان
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم قل هو قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل
أحد. صدق الله